السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا وصفة من الخبز حلوة جدا. اتطلبت مني في الكومنتات. هنعمل مع بعض خبز التميس الأفغاني أو الخبز السعودي، من الحاجات اللي معروفة جدا في السعودية. طعمها حلو قوي، كمان مكوناتها بسيطة، يعني لو جربتوها مرة هتعتمدوها على طول، سواء في الفطار أو على العشاء. مكوناتها كلها سهلة متوفرة في البيت، مش هتاخد منك وقت خالص في التحضير. قبل ما نبدأ في وصفتنا، لو أول مرة تشوفوني، أنا اسمي جميلة خليل. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير. يلا نبدأ على طول ونشوف مكونات العجينة بتاعتنا عبارة عن ايه، ومكوناتها كلها موجودة في البيت. استخدمت 4 كوبايات من دقيق الأبيض متعدد الاستخدام أو خاص بالمخبوزات، وعليهم 1.25 كوباية من المية الدافية، و3 معالق كبار من الزيت النباتي، وممكن يبقى زبدة سايحة. 3 معالق كبار من الحليب البودر، معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، ومعلقتين كبار من السكر. وهسيب لكم طبعا المقادير في صندوق الوصف تحت الفيديو. هجيب عندي المية الدافية، هضيف عليها الخميرة ومعلقتين السكر، وهقلبهم مع بعض لحد لما السكر يدوب معايا تماما. وهنسيب بقى خليط الخميرة ده كده على جنب لحد لما يتفاعل معايا. في بولة بقى تانية هننزل عندنا بكمية الدقيق، وعليها نص معلقة صغيرة من الملح والحليب البودر، ونخلط الخليط الجاف ده مع بعضه كويس. هضيف عليهم بقى الخميرة بعد ما تفاعلت معايا وبعد بدأت تعمل كده فوليوم على الوش أو بابلز. هنضيف عليهم كمان 3 معالق الزيت، ونقلب الأول كده بالمعلقة لحد لما العجينة تلم معايا شوية. وبعد كده هنبدأ بقى نعجن بإيدينا لحد لما العجينة تبقى متماسكة معايا بالشكل ده. هاخدها طبعا على السطح يكون عندي نضيف اللي انا شغاله عليه، ونعجنها بايدينا لمده مش اقل من 10 ل15 دقيقه، لحد لما نوصل لعجينه لينه وطريه جدا، مفيهاش اي شقوق. ولازم تبقى فيها كده سن التلزيقه شويه، بس في نفس الوقت ما بتلزقش في ايديا، عشان ناخد عيش يكون ناجح معانا وطري. هاخدها بقى عندي وهبدأ أقسم عندي العجينة دي على 4 قطع، يعني هعمل بيهم 4 ترغيفة من العيش التميس الأفغاني. تقدروا تقسموها على 2 أو على 3، طبعا على حسب حجم الرغيف اللي انتوا عاوزينه. أنا حجم الرغيف الواحد تقريبا هيبقى عامل 24 سنتي، وسمكه هيبقى في المعقول زي ما شفتوه في أول الفيديو. ناخد كده كل قطعة ونكورها ما بين ايدينا بالشكل ده، ونحطهم عندنا في طبق يكون مدهون دهنة خفيفة جدا من الزيت. وهعمل نفس الحركة دي في باقي كمية العجين اللي عندي. هتعمل لنا 4 أرغفة حجمهم مناسب جدا. أهم حاجة نغطيها بالبلاستيك راب أو بفوطة نظيفة، ونسيبها في مكان دافي تخمر لمدة من 40 ل60 دقيقة على حسب طبعا حرارة الجو عندكم. طبعا الشتاء في التخمير بياخد وقت شوية. نسخن كده الفرن أو ندفيه شوية ونسيبها لحد لما حجمها يتضاعف معانا. وده شكل العجينة بتاعتنا بعد ما اختمرت وحجمها اتضاعف بالشكل ده. كده الخميرة تبقى ناجحة جدا وشغالة معانا. هناخد بقى كل قطعة من العجين دي، وهبدأ افردها في صينية تكون مدهونة دهنة كويسة جدا من الزبدة او السمنة. لو مفيش زبدة او سمنة هتدهنوها بالزيت، بس طبعا الزبدة بتديها طعم حلو جدا. الصينية اللي انا استخدمتها مقاس 24. لو عايزين طبعا حجم رغيف العيش يبقى عالي شوية هتستخدموا مقاس اصغر من كده، عاوزينها ارفع يبقى هتكبروا حجم الصينية، بس الحجم ده كان مناسب جدا. هنفردها بقى بايدينا بالشكل ده من غير نشابة ولا اي حاجة خالص. وطبعا عشان ارتاحت كويس وخمرت معانا، فبتتفرد معانا بكل سهولة زي ما انتوا شايفين كده. وهنعمل نفس النظام في باقي كمية العجين اللي عندنا. اهم حاجة ندهنها دهنة كويسة جدا من السمنة او الزبدة او الزيت. بعد كده بجيب عندي شوية من الحليب وهندهن وش العيش بتاعنا بالشكل ده. بيديها لون حلو جدا، وفي نفس الوقت لما نيجي نحط عليها السمسم او حبة البركة تلزق فيها. تقدروا كمان تستبدلوا الحليب باللبن الرايب او الزبادي. وبعد كده اجي بصوابعي واعمل الحركات باللي انتوا شايفينها دي، اعمل كده فيها زي فتحات صغيرة عشان ناخد شكل العيش اللي احنا عارفينه. هنرش عليها بقى شوية صغيرين من حبة البركة، ممكن تحطوا كمان معاها شوية من السمسم زي ما أنا استخدمت. ممكن تكتفوا بس بحبة البركة. طبعا في الوقت ده أنا بسخن الفرن قبلها ب10 دقايق على الأقل،
على درجة حرارة 200 ل 220، بحطها على الرف اللي في النص. هتقعد معايا من 5 ل7 دقايق لحد لما تاخد معايا لون من تحت، وبعد كده اشغل عليها الشواية دقيقة تلون معايا. اهم حاجة نخرجها من الفرن ونحطها فوق بعض على طول بالشكل ده عشان تفضل محتفظة بالطراوة بتاعتها، ونغطيها بفوطة عشان تفضل معانا طرية لأطول وقت ممكن. شايفين طالعة تحفة ازاي؟ مش قادرة اقول لكم ريحتها قد ايه حلوة جدا، اخده لون حلو جدا. كمان طالعة معايا طرية قوي وهشة قوي، من العيش الجميل جدا زي ما قلت لكم معروف في السعودية، اللي هو العيش التميس الأفغاني، مع بقى شوية جبنة على الفطار أو على العشاء. تحفة جدا يا جماعة، تقدروا تعملوا منها كميات وتحفظوها في الفريزر وتطلعوها على التسخين على طول. عايزاكم بقى تجربوها، هتعجبكم جدا جدا، وهسيب لكم طبعا المقادير في صندوق الوصف. ولو عندكم اي وصفات تانية عايزين اعملها لكم اكتبوا لي في الكومنتات. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير، ولو اول مرة تشوفوني ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. وبالهنا والشفا مقدما.